واحدة من البنادق الستة الشهيرة في العالم، البندقية الهجومية الأكثر جاذبية ستار أوك من بين البنادق الهجومية الحديثة. قد لا تكون البندقية الهجومية أوك الأفضل في الأداء، ولكن يجب أن تكون الأكثر جاذبية. بندقية أوك بدأت الخدمة في جيش آل نمساوي في عام 1977 واستمرت حتى يومنا هذا. في المرحلة الأولى من تطوير بندقية هجومية فاصلة، أوك وضع الجيش النمساوي متطلبات صارمة للغاية، ودقتها ليست أقل من بندقية ريفل إنفال، ووزنها ليس أكبر من بندقية M16 الأمريكية، ويجب ألا يتجاوز طول مدفع رشاش حديث، وعند استخدامها في بيئة قاسية، فهي لا تقل موثوقية عن البندقية الهجومية شرطة 47 السوفيتية. نتيجة لذلك في النهاية دقة المسافات الطويلة ليست جيدة مثل فالوزن ليس خفيفا مثل M16، والموثوقية ليست جيدة مثل فاصلة عكة، ولكن بمظهرها وتصميمها الفريد بندقية هجومية أوك ليس أدنى من هؤلاء الثلاثة من حيث السمعة. بندقية أوك هي بندقية بنية غير مدعومة موجهة بالغاز ومغذي بالمجلات واختيارية، ويبلغ طولها الإجمالي 790 ملم، ووزنها 4.09 كيلو جراما، وعيار 5.56 ملم، وتبلغ السرعة الأولية للكمامة 790 مترا ثانيا. النطاق هو معدل إطلاق النار عندي من 300 إلى 500 متر، وسرعة القذف 800 طلقة في الدقيقة. إنه يدمج بنية غير مدعومة وموضوع بلاستيكي وتصميم معياري وما إلى ذلك، والعديد من التقنيات المتقدمة. بمجرد إطلاقه تسبب في إحساس الجسم من بندقية أوك تستخدم عددا كبيرا من الأجزاء البلاستيكية، ليس فقط بعقب بندقية فاصلة والتعامل مع مجلة مربع مصنوعة من البلاستيك الهندسي، ولكن أيضا قوة المطرقة، سدادة الحديد والزناد مصنوعة من البلاستيك، قطع من البلاستيك تمثل حوالي 2% من مجموعة، وبالتالي فإن وزن أوك بالنسبة للبنادق الأخرى تتميز بميزة لمثال لها ومكانة شغيلها بسهولة بيد واحدة، خاصة مناخل لمجلتها البلاستيكية للشفافة لمميزات، ومكان لما استخدام أناير بوضوح عدد الجولة المتبقية. وعلى الرغم من أن معظم أجزائه مصنوعة من البلاستيك، إلا أن جودة جسم البندقية ليست أدنى من البنادق الأخرى، حيث أن بلاستيك بندقية أوك مصنوع من البلاستيك الهندسي، والذي لن يتضرر حتى لو تم سحقه مرارا وتكرارا بواسطة شاحنة صغيرة. في الوقت نفسه، نظرا لأنها مقاومة للاحتكاك ولا تتطلب تزييتا، فإنها تتمتع بعمر خدمة أطول. ووفقا لاختبار الجيش النمساوي، يمكن لهذه الأجزاء البلاستيكية مقاومة التآكل الناتج عن أكثر من 100,000 طلقة. وفي نفس الوقت التصميم المعياري لبندقية أوك فريد أيضا. تتكون بندقية كاملة من أنبوب وغلاف وهيكل الإطلاق فاصلة خراطيم مختلفة يمكن أن تكون معبأة في صندوق واحد في ثوان، مما يجعل من 4 أسلحة مختلفة فاصلة والبنادق وكاربين والرشاش الخفيف والرشاش فاصلة، يمكن استبدال جميع المكونات بما في ذلك البراميل وأجهزة الاستقبال، كما أن للتحلل السهل للغاية ولتوجد حاجة إلى أدوات خاصة، كما يتم تقليل تكاليف الصيانة بشكل كبير. في الواقع خطط أوك في الأصل فقط لتطوير 3 أنواع من البنادق: بندقية، كاربين، رشاش خفيف، لكنها أضافت لاحقا رشاش فاصلة يبلغ عيار رصاصة طرازات رشاش 9 أوك ملم، وهناك العديد من أجزاء التحويل من البراميل، بندقية، مجلة، وما لذلك إيجابي أن تتغير الآلة جديدة نموذج رشاش معدل استخدام 2.5 ملم وبلغ الطول لإجمالي 665 ملم فقط، وهو أقصر من MP5 لألماني. علاوة على ذلك، فإن بنية بولبب التي اعتمدتها بندقية أوك تجعلها أقصر بمقدار ربع من البنادق الأخرى. وفي نفس الوقت يتم إيلاء اهتمام خاص للهندسة البشرية في التصميم، ويمكنها إطلاق النار بدقة على الكتف. مركز توازن بندقية أوك في موقف القبضة. يمكن تشغيل مطلق النار بيد واحدة، وجسم البندقية البلاستيكي الخفيف الوزن يجعل من السهل على الجنديات النحيفات إتقانها نقطة النسخة الأصلية من بندقية هجومية أوك مزودة بمشهد بصري 1.5x مدمج مع المقبض، يمكن القول أن غير إنساني. بالطبع يمكن أيضا تثبيت مجموعة متنوعة من الملحقات الإضافية مثل الحربة وكاتم الصوت وقاذفة القنابل اليدوية وجهاز الرؤية الليلية وما إلى ذلك، مما يوسع بشكل كبير مجالات التطبيق الأخرى. عندما تم تطوير بندقية أوك لأول مرة، اعتقد بعض الناس أن التصميم الفريد لبندقية أوك مثل هيكل بولبب وموضوع السلاح البلاستيكي والتصميم المعياري كانت ثورية. في الواقع كانت بندقية أوك مجرد مزيج من مفاهيم للتصميم المعروفة سابقا، هذا فقط، لكن نجاحه يستحق التقدير.
للهندسة البشرية الممتازة والدقة العالية والموثوقية الجيدة تجعل بندقية أوك أكثر نجاحًا من سابقاتها، خاصة في أداء إنقاذ الرهائن المتميز. لم تكن عائلة بندقية أوك في البداية يفضله الجيش، لأن البنادق استخدمت الكثير من المكونات البلاستيكية. إن قوة هذه المواد البلاستيكية ومقاومتها للحرارة مشكوك فيها للغاية، وليس من الواضح ما إذا كانت مقاومة للتآكل مثل الفولاذ التقليدي. والجيش بطبيعة الحال لا يجرؤ على القبول هذه البندقية غير المختبرة. من أجل تبديد شكوك الجيش، أجرى ستير الكثير من الاختبارات في العديد من البلدان، بما في ذلك اختبارات الرماية التقليدية تحت الماء، واختبارات الرواسب والقطرات وما إلى ذلك، وقد تم خبزها في فرن. مع أدائها الممتاز، هذه اختبارات أوك مرت على أكمل وجه. في اختبار جيش الأسترالي فاصلة، يجمع ضابط 25 مجلة على الفور لإطلاق النار بشكل مستمر نقطة، وعندما تم إطلاقها جميعا، وصلت درجة حرارة البرميل إلى درجة حرارة عالية بلغت 500 درجة مئوية. لكن البندقية لم تواجه مشاكل مثل الكاسة واو ذوب البلاستيك أوك وانفيت لتصبح مشهورة. حتى الآن يعتقد معظم المستخدمين أن البندقية موثوقة مثل سلسلة هيكاهي، ولكن حتى بندقية أو كالممتازة بها بعض أوجها القصورة، لأنها تغير البندقية القصيرة. كارابين رشاشة عن طريق تغيير برميل مختلف الأطوال، عالج للرغم من أن هذه الطريق تساعد عليه تبسيط الدعم اللوجستي، إلا أنه من السهل أيضا تكوين فجوة عند الاتصال بين البرميل والغلاف، مما ينتج عنه تأرجح نصف قطري للبرميل أثناء الإطلاق، مما يؤثر على دقة الإطلاق. في الوقت نفسه لا توجد فجوة تستوعب الرمل بين جانبي لوحة المؤخرة لبندقية أوك والجدار الداخلي للمجلة، والفجوة بين مجمع الربيع دليل أنبوب وقضيب التوجيه صغيرة جدا. وبعبارة أخر، بندقية أوك ليس لديها الأخدود حصى محملة سيتم تقليل القدرة على مقاومة الرياح والرمال، كما أن مركز كتلة بندقية أوك ليس قريبا من القبضة الصغيرة، والأمام خفيفة والظهر ثقيلة، مما لا يؤدي إلى إطلاق نار سريعة. اختيار موقع حزام ليس معقولة، الحزام ليس مريحا. بالإضافة إلى ذلك لا تحتوي البندقية الهجومية أوك على آلة سريعة أو بطيئة. تعتمد الطلقة الواحدة والطلقات المستمرة على الزناد. إذا قمت بسحب الزناد فستكون طلقة واحدة فاصلة، وإذا واصلت سحب الزناد فستصبح إطلاق النار المستمر. بالطبع هذه ليست مشكلة كبيرة للنخبة والمجندين الذين يستخدمون بندقية هجومية أو يتطلبون بعض الأوقات للتعود عليها، لذلك تمت إضافة آلة سريعة أو بطيئة إلى الإصدار الأسترالي الأحدث من بندقية هجومية نقطة أوك. ومن المثير للاهتمام أن هذه العوامل لم تؤثر على بندقية أوك لتصبح واحدة من أشهر 6 بنادق في العالم. بالإضافة إلى الجيش النمساوي، فإن أكثر من 40 دولة ومنطقة مثل الأرجنتين وأستراليا ونيوزيلندا في حرب الخليج 1991 لقوات المشاركة للمملكة العربية السعودية وسلطنة عمان استخدام هذه البندقية، وقد حازت على ثناء معظم الجنود لخصائصها الممتازة. حتى فقمات البحرية الأمريكية والإس البريطانية مثل القوات العليا في العالم بدأت في استخدام بنادق هجومية أوك بعد اختبارها. حسناً، هذا كل شيء لفيديو اليوم. هل تعرفون يا رفاق أي بنادق هجومية بتصميمات جديدة؟ مرحباً بك في ترك رسالة في منطقة التعليقات. أراك المرة القادمة.